شنو عاطينا في l'exercice numéro 10 soit la répartition des travailleurs de l'entreprise selon l'âge هنايا عطاونا 11% بين moins de 20 ans 31% entre 20 ans et 25 ans 26% entre 26% بين 25 و 30 16% بين 30 و 35 7% بين 35 و 14 و 9% بين 40 و بلس. اذا هنا اش كنلاحظوا بالنسبه لا ديستريبيسيون عندنا دي زانكوني تما خصنا نطبقوا لا لوا القانون ديال سورتو كنهضروا هنايا على لاج دي ترافايور دونك لاج مينيمال يعني العمر اللي هو مينيمال ولاج ماكسيمال ديال لي ترافايور او نيفو د لا لوا مثلا في المغرب لاج مينيمال هو 15 عام يعني تا يكون عنده 15 عام باش ممكن يخدم يعني سافي دير بان هنا غنديرو بين 15 و 20 وهنايا بالنسبه لو بلس يعني اشنو هو العمر فاش يمكن كاع لو ماكسيموم هو لاج دو روتريت ولاج دو روتريت غناخدو لاج اللي هو كلاسيك اللي هو 60 عام التطبيق ديالو هو 60 عام نورمالمون كاين قانون جديد دابا راه كاينين اللي تزاد لهم عامين 3 سنين سا ديبون حنا غناخدو الستاندار هو 60 عام. اذا الطابلو ستاتيستيك كيفاش غيكون بالنسبه لهاد الحاله هنايا ديال ليكزارسيس نيميرو 1 دونك عطينا على هاد الشكل اذا 15 20 20 25 25 30 30 35 35 40 40 60 يعني هادو خديناهم على حساب لا لوا يعني لاج مينيمال داكسبتاسيون اون ترافاي هو 15 عام ولاج ماكسيمال يعني بور ترافايي هو 60 عام اللي هو لاج دو روتريت. من بعد عطاونا لي دوني اف اي 31 وعطاونا واحد لا فالور جو كروا تما انكونو يا هذيك دونك يعني بالنسبه لي كالكول 11 31 26 16 7 9 دونك التوتال هو 100%. اذا اول حاجه انا في لي كالكول نحسبوا قال لنا quel est le caractère étudié et sa nature باينه يعني لو كاركتير étudié هو la répartition de travailleurs d'une entreprise selon l'âge يعني التوزيع ديال العمال بدلالة العمر ديالهم ولا ناسيور ديالو بطبيعة الحال كيبان هنايا لاج اللي كندرسو هو لي اكس اي هو لاج. اذا لاج هنايا راه سي اون فاريابل اللي هي سي ان كاركتير كونتيتاتيف اللي هو كونتينيو دونك كاركتير كونتيتاتيف كونتينيو. Deuxième question, قال لي dresser le tableau statistique voir en haut هو الطابلون ستاتيستيك هنايا اللي فيه لي دوني اللي غنحتاجو في لي كالكول من بعد اللي هي اشنو فيها اي لومبليسيود دو كلاس فيها اف اي كوريجي فيها سي اي دونك سونتر دو كلاس وعندنا اف اي سي اي وعندنا اف اي كوميلي كل هاد لي دوني هنا اللي كنزيد هنايا على حساب لو بوزوان ديال لي كالكول. اذا هذا السؤال الثاني السؤال الثالث ريبريزونتي غرافيكمون لا ديستريبيسيون ها هي انا وزعتها هنايا التمثيل المبياني ديالها ممكن نستعملوا الاكسل ممكن نستعملوا مانيوال دونك سو فورم دان هيستوغرام. اذا لا بروميير كلاس بين 15 20 20 25 يا انسي دو سويت دونك وهنايا كناخذوا اف اي ديالهم ها لا ريبارتيسيون ديالهم. السؤال 4 كيلي لاج مويان دي ترافايور لا مويان كيفاش غنحسبها. اذا قلنا اول حاجه خصنا نحسبوا سي اي سونتر دو كلاس من بعد سي اي غنحسبوا اف اي سي اي اف اي سي اي ها اف اي ها سي اي دونك يعطينا هاد لي فالور وندير توتال لا سوم دي اف اي سي اي هو لا مويان دونك التوتال اللي كاين هنا هي لا مويان ديال لي ترافايور. والسؤال رقم 5 قال لنا ديتيرميني لو مود لا ميديان اي لي كارتي تقريبا ميم برانسيب اللي شفنا اون في لي زيكزارسيس ديجا اللي هما بريسيدون. لو مود كنشوفوا شنو هو لي فيكسيف اللي هو لو بلي فريكون دونك لا فريكونس اللي كبيره هنايا عندنا 11 31 26 16 7 دونك هنا اش كنلاحظوا بان لي فيكسيف اللي هو لو بلي غرون هو 31 هنايا. اذا غادي نجي نحدد هادي ماشي هادي نحيد هادي اذا فوالا اذا هي 31. اذا لو مود غادي يكون بين 20 و 25 بين 20 و 25. اذا الطريقه باش غادي نحسبوا هنايا ها هي شوفوا معايا لي فونكسيون لي فورمول. اذا بين 20
و25 وهنايا بين 11 إذا تعطينا لا فورمول هي اتوندي سي فو بلي كيما غلطت هنايا في هاد لا فونكسيون. إذا نعاود لا فورمول، ها هي نعاود لا فورمول باش تفهموا الطريقة كيفاش كيتحسب لو مود. قلنا لو مود جاي هنايا في لا كلاس 20، دونك غندير هنا ايكال يعني 20 بلس ندير زائد ونفتح القوس بلوزيوغ. اشنو هو لومبليتود دو لا كلاس؟ اشنو هو لومبليتود دو كلاس؟ هو يعني هادي ناقص هادي، هاد لا فالو، يعني 25 ناقص 20 ونسد القوس، فوا نحل القوس عاود، يعني سافي دير دي ان. شكون هي دي ان هنايا؟ دي ان هي 31 ناقص 11%، نسد القوس. هذا كملت انا الفوق، يعني سافي دير لومبليتود فوا دي ان على مقسومة، غندير مقسومة ونحل القوس. دونك لي هي دي ان، دي ان هي هادي ناقص 11، يعني 31 ناقص 11 ونسد القوس، زائد دي دو. شنو هي دي دو؟ نحل القوس. دي دو هي 31 ناقص 26 ونسد القوس على حساب لو نومبر ديال الاقواس اللي عندنا هنايا. ها هي دونك تعطينا 24، ها هي القيسه هنايا 24. اذا الطريقه باش نحسبها هي لا بون انفيريور، ها هي 20 زائد لومبليتود دو كلاس يعني 25 ناقص 20 فوا دي ان يعني 31 ناقص 11، 31 ناقص 11 على دي ان بلس دي دو. دي ان هي 31 ناقص 11 زائد 31 ناقص 26، دونك تعطينا 24. دو لا ميم شوز بالنسبة لا ميديان. لا ميديان قلنا خصنا نحسبو اف اي كيميلي، اف اي كيميلي هنايا ونشوف فين جات 50%. 50% فين جات؟ ها هي جات هنايا 68. اذا يعني لا كلاس مودال جات بين 25 لا ميديان جات بين 25 و 30. اذا الطريقه لا فورمين نفس الطريقه، دونك لي غادي ندير باش نحسب، دونك غتلقى 26.54. دو لا ميم مانيير بالنسبه لكا 1 كا 2 و كا 3. اذا كا 1 22 258 26 54 32 1 32 جوج. اذا فوالا يعني حاولوا باش ديروا بوز الفيديو يعني وتشوفوا الطريقه كيفاش كتحسب، وديروا هاد لي طابلو هنايا ممكن تحسبوها باما بلي فونكسيون ممكن تحسبوها بالمانيوال. المهم هنايا خاص يفو فيغ اتونسيون بالنسبه لي كالكول، حيت فيه بزاف د الحساب هنايا، خاصك تركز مزيان في هادشي مزيان. نشوفوا ليكزارسيس الموالي اللي هو ليكزارسيس نيميرو 11. هنا في ليكزارسيس نيميرو 11 dans une commune urbaine, on a relevé la répartition en pourcentage de 10 000 contribuables selon le montant des impôts. هنايا s'il vous plaît بواحد ليرور هنايا كاينه في هاد الطابلو هنايا، ديروا دي كلاس اون امبو فوا 10 أس 3 سيتادير فوا 1000 اون 1000، يعني 1 3 3 6. صحوا هادي سي فو بلي فيها واحد الخطا ديال ليرور، 3 6 بلاصه جوج، 6 اكس اكس 12 12 18 اي انسي دي سويت بالنسبه لي زوطر. وعندنا واحد لانكونيو هنايا وعندنا واحد لانكونيو هنايا، دو زانكونيو ردوا ليهم البال. كاين هذا سيفيدير هاد لا فالور وكاينه هاد لا فالور عاوتاني هنايا، خصكم تردوا ليها البال. اذا السؤال الاول trouver la valeur manquante dans ce tableau sachant que la moyenne est égale 11,42. يعني عندنا مجهولين هنا، كاين هنايا وكاين هنا. اذا غادي نبداو بالبروميي، يعني هاد اف يعني هاد لا فريكونس. باش نحسبوها لا فريكونس
كما كتلاحظوا هنا عاطينا لي فريكونس غولاتيف اون بورسونتاج، يعني التوتال ديال هادو شحال غيعطيونا في نظركم؟ يعطيونا 100. اذا باش نحسب هادي غادي ندير 100 ناقص المجموع هنايا بلا هادي، يعني غادي ندير 8 12 20 26 10 و6 وندير التوتال ديالهم ونحيدها من 100 داك لو غيست وغادي نحطوه هنايا، حيت التوتال ديال لي فريكونس هو 100%. اذا بوغ ريبوندر على ليكزارسيس نرجعو لينونسي ديال ليكزارسيس هنايا، اكزارسيس 11 ها هي هنايا. بالنسبه كيفاش لقينا 18 كما قلت لكم، هذا لانكوني الاولاني اللي هو 18، هذا اللي هو كولوري كولور هنايا اللي هو مارون. اذا عندنا 8 زائد 12 زائد 20 زائد 16 زائد واحد لانكوني زائد هادي زائد هادي كتساوي 100. دونك باش نحسبوا هادي كنديروا 100 ناقص هاد المجموعه هنايا. الا حيدنا هادي مثلا سوبوزون نسوبريميوها دونك كتعطينا 82. اذا غادي ندير 100 ناقص 82، 100 ناقص 82 اوتوماتيكمون تعطينا 18. اذا نكتب هنا ايكال 100 ناقص هاهي ناقص 82، اذا تعطينا 18%. اذا سمحوا لي دونك حيت نقسمها على 100 باش تعطينا نحيد ليها البورسونتاج، المهم تعطيني 18%. هادو هاي اذا غتعطيني 18%. هل البروميير انكوني دوزيام انكوني شنو هو؟ هو نحسبو هاد اكس، ولكن باش نحسبوها عطاونا تما لا مويان، عارفين بانه الطريقه باش غادي نحسبو يعني تما غادي نكتب معادله تما بمجهول واحد عاوتاني هو هادي اكس، هاد 10 هنايا اللي لقينا هنايا. ولكن كيفاش غنلقاو هاد 10؟ دونك غادي نديرو هنايا سونتر دو كلاس، سونتر دو كلاس هنايا غنديرو سونتر دو كلاس، يعني هنايا هذا زائد هذا مقسوم على جوج غتعطينا جوج. هنايا 6 زائد 3 هي 9 هي 4 ونص، وهنايا اكس زائد 6 مقسوم على جوج، وهنايا اكس زائد 12 مقسوم على جوج، و 12 زائد انسي دو سويت. دونك من بعد غيعطيكم لا الصوم. من بعد غادي نديرو عاوتاني اف اي، يعني هادي فوا هاد سي اي. اذا هادي غتعطيكم اكس، يعني الا خدينا مثلا هنايا غتعطيكم اكس هنايا نورمالمون واحد المجهول هنايا، واحد المجهول هنايا ديال اكس ناخدو حنايا اكس زائد 6 على جوج، وهنا اكس زائد 12 على جوج هنايا. من بعد كيساوي اش 11.42، ونحاولو نجبدو نحلو داك المعادلة هنايا وغتعطينا 10. المهم راه هادي هي الطريقة باش كيتحل هاد الطريقة هنايا. اذا غنحسب هنايا جوج، منين جاتنا هاد جوج هنايا السونتر دو كلاس فوا 8%، دونك كتعطينا هادي 4.5 فوا 20% تعطينا هاد لا فالور. وبالنسبة لهادي تعطينا دي مجاهيل، حيت ديجا هنايا راه حسبتها 10% دونك عطاتني مجاهيل. يا انسي دي سويت نكملو هنايا ونلقاو بان هاد اكس هنايا يعني ديال اكس اللي ناقصة في الطابلو هو 10,000 درهم. السؤال الموالي، السؤال الثاني قال لنا تراسي لا كورب كوميلاتيف. باش نتراسيو لا كورب كوميلاتيف هي هادي، دونك غادي نحاول ندير لا فريكونس كيميلي كروسونت 8 10 40 66 انسي دي سويت حتى لهنايا، ونبريزونتي لي اكس لتحت هنايا بين 1 3 3 6 انسي دي سويت، وندير هنايا الكيميل هنايا وعطاتنا هاد لا كورب. هاهي هادي كتسمى لا كورب كيميلاتيف، كاين كروسونت وكاين ديكروسونت، ممكن نديرو حتى ديكروسونت. من بعد غادي تكون نازله هي هكا، نقطة التلاقي ديالهم غتعطينا لا ميديان. وقال لنا تما سيفو بلي في لا كيسيون قال لنا ديتيرميني الجبريكمون لا ميديان وديتيرمينيها بار جرافيك، يعني في الجرافيك يعني كناخدو 50% فين جات دونك كتعطينا هاد لا فالور هنا كندير ليها الاسقاط. ولكن الجبريكمون ها هي يعني الطريقة ديال الجبريكمون كيفاش غادي ندير.
نشوف اف اكيميلي، اف اكيميلي كرواسونت. دونك اللي هي 50%، 50% جات بين 10، هيا بين داك 10 اللي لقينا هنايا اللي هي بين 10 و 12. والكيميل ديالها جات في 66%، يعني هنايا 50% فين جات. اذا نستعمل نفس الطريقه اللي استعملنا في لي زيكزارسيس بريسيدون وغنلقاوها. دونك هي 10.80. بالنسبه للبورسونتاج السؤال موالي، دونك قال لنا كيل est le pourcentage des contribuables qui payent l'impôt annuel supérieur à 20 000. فين جات هاد 20 000 هنا؟ لاحظوا معايا 20 000 جات هنايا في هاد لاكلاس هنايا، هاهي بين هنايا، يعني النص ديال هنايا، يعني سيتادير النص ديال لي ترافايور هنايا، يعني 5%. حيت النص هنايا 18 عاد 20 عاد 22 جات هنايا في النص. اذا غناخد 5% وهاد لو غاست، يعني حيت قال لنا اللي كيخلصوا اكثر من 20,000، يعني 5% اللي كاينه هنايا، وهاد 6 يعني تعطينا 11%. اذا الطريقه ديال الحساب هنايا عطاتنا 11%. وباش نحسبوا له النومبر ديال بيرسون هو 1100 بيرسون. كيفاش حسبنا؟ كناخد 11% فوا 10,000. منين جات هاد 10,000 هنايا؟ على حسب لي دوني اللي عندنا في ليكزارسيس. 10,000 حيت قال لنا 10,000 كونتريبيابل اللي كاينين. اذا ها لو بورسونتاج، ها لو نومبر دي زانديفيدو او بيان دي كونتريبيابل. اذا فوالا بالنسبه ليكزارسيس نيميرو 11.